السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. اليوم غادي نتعرفوا على الكتاب ديال أونتيغون. هذا الكتاب اللي هو بياس تياترال ولا تراجيدي موديرن، تكتبت في 1942 وتعرضت في 1944. نفوتو نشوفو الفهرس، غادي نتعرفوا على الغيزيمي أو الملخص، لي طيم أو المواضيع التي تطرقت إلى هاد البياس، لي بيرسوناج اللي هما الشخصيات، والكادر سباسيو تومبوريل اللي هو الزمكان ديال الأحداث. نبداو بالغيزيمي. La scène se passe à Thèbes. Les deux fils d'Oedipe, Étiocle et Polynice, se sont entretués sous les mers de la ville. Le roi Créon a ordonné de n'entourer qu'Étiocle, laissant sans sépulture celui qu'il considère comme traître, Polynice. La sœur d'Étiocle et de Polynice, Antigone, ose braver l'interdit et défier Créon. Elle accomplit à 2 reprises les rites funéraires. Découverte, elle est condamnée à mort, malgré l'intervention de son fiancé, Aimon, fils de Créon. Elle se pend dans la caverne où elle est émérée. Et Aimon se suicide sur son corps. يعني القصة، أحداث القصة تدور في المكان ديال تيب، اللي هو واحد المكان في اليونان. الأبناء ديال أوديب اللي هما إيتيوكل وبولينيس وأنتيغون، هادو يعني بالشخصيات. كاين لونكل ديالهم كريون، وكاين لو فيونسي ديال أنتيغون اللي هو ابن كريون. الحدث الرئيسي، أنتيغون بغات تدفن الأخ ديالها بولينيس. كريون وقف ضد هاد الإرادة ديال أنتيغون وما خلاش توصل لهذا الهدف. هي وصلت الإرادة ديالها والعزيمة ديالها، لكن النهاية ديالها أنها تحكمت بالإعدام ولا أنها تدفن وهي حية، وتغلبت السلطة ديال كريون. إيمون اللي هو الفيونسي ديالها أولا لاموغو ديالها انتحر بعد ما عرف بأنها تحكمت بالإعدام ديالها. هذا هو الحدث الرئيسي ديال القصة واللي كتدور عليه جميع المحاور. نفوتو نتعرفو على لي طيم. عندنا لا سوليتيد فيزيك اي مورال دي بيرسوناج، الوحدة التي تعرفها العديد من الشخصيات الرئيسية، وهذا واضح في لي شابيتر في عدة مناسبات. تذكروا لي زانديكاتور ديال لا سوليتيد. عندنا لو بونور lié au désir d'absolu et à la nostalgie de l'enfance. عندنا l'enfance بلي زانديس ديال بتي اللي تذكروا بليزيور فوا، بتيت ميغر، بتيت سور، بتيت بيت، etc. عندنا l'ambition et le pouvoir، الإرادة ديال أنتيغون مقابل لو بوفوار أو السلطة ديال كريون. وكما كنلاحظوا أن السلطة ديال كريون هي اللي تغلبت في الأخير. هادو هما لي طيم اللي باينين في هاد البياس تياترال. نفوتو ونتعرفو على الشخصيات. نبداو بأنتيغون اللي هي الشخصية الرئيسية. في دوديب، sœur d'Étiocle, Polynice et Ismène.
Cette jeune fille est l'héroïne de l'histoire qui porte d'ailleurs son nom. Elle est décrite comme pas assez coquette par son entourage, mais cela ne l'empêche pas d'avoir une volonté de faire, ce qui la poussera à affronter son oncle Créon en essayant d'entourer son frère. هي الابنة ديال أوديب. أوديب اللي هو واحد الشخصية تاريخية معروفة، وهي الأخت ديال إيتيوك البولينيس وإسمين، هادو الإخوان ديالها، إيتيوك البولينيس والأخت ديالها إسمين. كما مذكورة في القصة أنها يعني معندهاش حقها في الجمال، لكن عندها واحد القوة كما قلنا في الإرادة ديالها اللي خلاتها تكون ضد لونكل ديالها كريون باش تدفن الأخ ديالها بولينيس. الفوتو نشوفو كريون frère de Jocaste, légitime roi d'Othèbes, après la mort de deux princes ennemis. Créon est un souverain âgé, réfléchi et courageux, et nous est décrit comme étant seul. Créon est seul, se consacrant ainsi entièrement à son règne dont il assume les sacrifices nécessaires comme la punition de Polynice ou l'exécution d'Antigone. هو الأخ ديال جوكاست والملك عبد الحكيم ديال طيب اللي هو المكان التي تدور حوله أحداث القصة. كريو هو واحد الإنسان شجاع، وتا هو كما قلنا من الشخصيات اللي تكروا حولهم لي زانديكاتور ديال لا سوليتيد أو ديال الوحدة، تا هو كيحس بأنه وحيد يعني. الفوتو نشوفو شخصية أخرى اسمين sœur d'Antigone qu'elle aime beaucoup mais qui n'est pas très courageuse avant la fin de l'histoire. Néanmoins, elle reste une belle jeune fille coquette et raisonnable. اسمين هي الأخت ديال أنتيغون، كانت بيناتهم يعني حسن الأخوة. هي شجاعة، ليست شجاعة يعني تالت على عاد بنت شوية ديال الشجاعة كما كنقولو، وهي على عكس أنتيغون هي جميلة ريزونابل يعني معقلانة. فوتو نشوفو إيمون fils de Créon et d'Eurydice, fiancé d'Antigone à laquelle il est fidèle. Sa fidélité le conduira au suicide lorsque cette dernière meurt sur les ordres de Créon. Ce fait le poussera également à mépriser son père qu'il admirait beaucoup auparavant. إيمون هو الابن ديال كريون أوريديس، هو الخطيب ديال أنتيغون أو لامور ديالها. انتحر بعد ما تعرف بأن أنتيغون غادي تحكمت بالإعدام من طرف الأب ديالو اللي هو كريون. Photo la nourrice, vieille dame également appelée Nono par les filles dont elle s'occupe. La nourrice هي المربية، واحد السيدة عجوزة، والأطفال اللي كتربيهم كيعيطولها نونو، يعني سمية مختصرة. عندنا le prologue ولا le call. Ici des pièces de théâtre de la Grèce antique. Cette entité intervient au début du texte pour nous narrer le contexte de la pièce et nous présenter les personnages. Elle réapparaît par la suite tout au long de la pièce pour faire avancer le récit. هاد البرولوج هو اللي قدم لنا الشخصيات أو كما كنقولوا الحدث الأبرز مع المكان مع الشخصيات الرئيسية. يعني في الأول دار واحد بريزونطاسيون في السين ديكسبوزيسيون كما كنعرفو، من بعد ذلك جا كي يدور الأحداث، كي يوصل الأفكار باش
باش يدوز لي زاكسيون، يسرع في مرور الأحداث كما قلنا. لي زاكسيون كيساعد كمساعد للشخصيات الأخرى. نفوتو نشوفو أوريديس اللي هي لا فام دو كريون qui passe ses journées à tricoter des habits pour les pauvres d'Oteb. أوريديس هي الزوجة ديال كريون ملك تاب، كدوز اليوميات ديالها كتخيط ملابس الفقراء. نفوتو نشوفو لي تخوا غارد chargés de surveiller le cadavre de Polynus. ثلاثة الحراس، يعني المهمة ديالهم الأبرز هي أنهم يبقاو مراقبين الجثة ديال بولينيس. نفوتو ونتعرفو على الكادر سباسيو تومبوريل أو الزمكان الذي تدور حوله الأحداث. عندنا لو طون temporalité indéterminée يعني غير محددة. عندنا باسي لوانتان دو لونتيكيتي غريك، واحد الماضي بعيد في لونتيكيتي غريك ولا في الحضارة اليونانية. عندنا لو ليو بالي دو تيب دو لا سيتي دو تيب في الغريس. المكان الرئيسي هو قصر تيب، جاي في مدينة تيب اللي هي مدينة يونانية. وبهذا كنوصلو لنهاية الفيديو بعد ما تعرفنا على الريزيمي والشخصيات ولي طيم والزمكان ديال الأحداث ديال أنتيغون. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وغادي نودعكم على أمل اللقاء بكم فيديو جديد ودرس جديد. وما تنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم، ومع السلامة.